عامر استنى اوعك. ابعد عني، رايح اشرب دمه لهالقاتل هاد. عامر لا تقتله، مو لازم تقتله يا عامر، خليني فاهمك. وطي راسك. انت روحي من هون بسرعة. عمر يلا اعملي شو ما بقول لك عليه بسرعة. عامر عامر لازم توقف رجالك فورا. عامر ايش عم بتسوي؟ شيل ايدك يا عامر، انا من زمان عم راقب هالزلمه، لا تقتله رح يلزمنا كثير بعدين. ايتان لازم يعيش، بس نخلص شغلنا انا رح سلمك اياه بايدي، بوعدك. بس هلا خليه عايش. عامر بكفي، هذا الزلمه مو لازم يموت. ايتان بيلزمنا للقضيه الفلسطينيه، وهالقضيه كثير مهمه لبلدك ومهمه كمان لبلدي. ايتان واحد من الناس اللي إلهم دور كبير بقضيتنا. جداد شالوم، جداد شالوم. بعرف انه ظنك خاب. المواطن شالوم وطن ومستحيل انه يخون بلده واهله. كان رايح يجي سيدي القاضي، أكيد صاير معاه إشي خطير، المفروض إنه يكون هنا، هو وعدني. خلينا نستنى. تنسيش انه هاي محكمة محترمة، لو كان في شاهد كان احترمها وكان اجا لهينا من زمان. احنا هنا بنلعبش. أنا مش قاعدة بلعب، بعدين أنا بحكي مع سيدي القاضي، رجاء تتدخلش. لو ما في إشي خطير بالتأكيد كان أجا، مين بعرف، يمكن انتوا ما خليتهوش يجي على المحكمة عشان ما يشهد ضدكم. انت ايش بتحكي؟ فيش حدا بيبيع وطنه اسرائيل. بس يجي الشاهد رايحين بتصدقوني. هدوء اذا بتريدوا هدوء، اقعدوا بمحلاتكم. ممنوع التصوير، طلعوا الصحافي من هنا. لو سمحتوا التزموا الهدوء، لو سمحتم رايحة اوقف الجلسة. اقعدوا، التزموا الهدوء ولا رايحة اوقف الجلسة. فيني ادخل؟ لا ممنوع. ايش اللي عم تحكي عنه؟ اذا هالواطي كثير مهم لازم اعرف شو المهم فيه هسه قبل ما اقتله. اكيد رح تعرف. غلطتي اللي ما حكيت لك عنه كل شيء لما وصلت. كل نفس بيتنفسه ايتان رح يضيف نفس جديد لنضالنا. قديش كبران، كيف وجهه صاير منور وبيشبه اخوه جهاد، بس الله لا يقدر. بيشبه اخوه. طولي بالك شوية، ياسر والله مظلوم. المهم هسا انه ابنك قدام عيونك، بكره بترجع لك اياه. احكي لنا ايش صار بالضبط. قلبي قاعد بتقطع، عم بشوف ابني من بعيد لبعيد. لو أولده من جديد ما تعذبش كل هالقد. يا ربي ليش بتحرمني ولادي؟ شكرا عامر. هسا احكي لي كل اشي. ليش هالمجرم لازم يعيش وبايش بيخدمنا؟ بوعدك بس يجي الوقت رح احكي لك كل شيء. اسمعني منيح، هاي أول مرة بعفو فيها عن عدو لإلنا. قهرتني كثير يا عمر.
لا أستطيع الدخول. يعقوب سيقتلني. سأنسحب بهدوء. جدث، ماذا تفعل هنا؟ لم لست بالداخل؟ يعقوب سيقتلني. اسمعني جدث، كل شيء سيسير كما اتفقنا. أستطيع أن أقدر خوفك، ولكن لا تقلق كثيرا. لا تشغل بالك، أنا سوف أحميك. يعقوب لن يستطيع أن يؤذيك. كل شيء جاهز لكي تذهب إلى قبرص. ستسافر بعد يومين، ولوقتها أنا سأخفيك. انظر، أليست هذه لذة سيفروت؟ ستأخذ كل نقودك يا صديقي جدث. ستأخذها كاملة. أنت تعلم كم هي كثيرة، أليس كذلك؟ كثيرة لدرجة أنك تستطيع أن تبدأ حياة جديدة ورائعة. هيا جدث، اذهب وقدم نفسك كشاهد في هذه الدعوة، وأنا سأنتظرك عند الباب الخلفي. اذهب. الكل يقعد بمكانه وبكفي تصرفوا على بعض. قولي لي كيف أتى هذا الشاهد؟